ايش بك عبدو موطل؟ تمام بدي بدي اول ما اطلع هون ما يا اخي موطل موطل خلص امسح هذيك. ايش بك عبدو انا طالع بعيد اللقطة اللي الله. صور؟ يلا 1 2 3. تمام طحمو. 1 2 3. خير اخوي فيك شيء؟ عم تاخذ اللقطة. او بدي لك شيء؟ خليني احكي شيء من عندي. خلص جايك انا. يا زلمة ايش بك انت؟ صوروا له. يلا يلا روح. لا ايش بك حمود صار لنا ساعتين لنروح الف شغله. 1 2. لا لا اخي الحمد لله ما صار شيء. انا شرحت لك through هيك. روح هيك؟ through هيك روح هيك. يلا جايز 1 1 2 3. لا لا اخي الحمد لله ما صار شيء. طبعا بيني. هون بهد ماشي بعدين بروح هيك. 1. هذا الأمنية. 1 2 3. جيتك مشان صور انت وقف شوي. يلا روح. تصور مو؟ روح يلا. شغال الكاميرا؟ شغال. معلم انا جيتك مشان الشغل. طيب هات هلا. يلا. 1 2 3. إيه هات لنشوف وراها. تمام. خذ لك خذ لك صابون. تمام. شغال تصور مو؟ تمام. هون احكي له. صور. هلا انت جاي لعندي مشان الشغل، شو المسخره هاي ولك؟ تمام. يا معلم صحيح انا ماني دارس بس عندي مخ والله بيوزن بلد، والله مخي شغال. والله. هلا هون هون كان هون هون صور. يلا روح. 1 صور؟ 1 2 3. لك يا روحي يا قلبي انت، لك هي مسخرة هي، ايش هالمخ اللي عندك؟ لك حبيبي لك هي الشركة انا صار لي هون فيها 30 سنة وجاي انت على البرك والمستريح وفي اكل هون في الحكاية. انقلع لبرا احسن لك يعني، ها لبرا انقلع. لا ما تقدر ارجعي له. ارجعي له مشان ارجع. يلا ارجع. 1 2 3. راح من تحكي. 1 1 2 3. معلم هي انا جيت مشان الشغل، هي ورانا. هون منطقة طالع ورا. 1 2 3. ايش هاي؟ لك هاي مسخرة روحي، انت ما لك خبر انه جاي هون على شركة، اذا ما كان واحد دارس واذا ما كان واحد مخه صاحي بيشتغل مين مكان هون؟ لا اعطيني هلا اجيبها لأنا. يا معلم صحيح انا ورا 1 1 2 3. يا معلم يا معلم انت مالك بدراستي معها، يا معلم انت مالك بدراستي، لك ايش هي دراستي؟ يا معلم انا، يا معلم انت مالك بدراستي، والله العظيم عندي مخ ما حد بيملكه. جلال ولا 1 2 3. حبيبي اذا انت عم بتقول مخك ما حدا بيمتلك، ما حدا. 1 2 3. حبيبي اذا انت عم بتقول مخك ماني مستعجل خيو. 1 2 3. حبيبي اذا انت عم بتقول انه هذا مخك ما حدا بيمتلكه، مبين على الورقة كله مسخرة واكل هوا. حبيبي انت اللي بعتك لهون غلطان، فرجاء لا تحكي زيادة، اطلع لبرا. رايح. السلام عليكم. شو حال حمود؟ لك عاش وحوش وحوش، يعطيك العافية. على راسي. شغله بس انت ليش عم تخربط خيو؟ بس انت عم عجلتك. لك يا جماعة انا بضحك بالفيديو عم بصور. حلو خيو، حلو بس حلو صاير. حلو عن جد شغله. احلى شيء طلع فيه. لا وحوش وحوش. هلا والله يا جماعة الخير، كيفكم؟ شو اخباركم يا جماعة الخير؟ انا اليوم بشكر، والله بشكر الناس اللي وقفت معي كثير شباب. فبهالايام نحن بنعدي ارقام كثير حلوة وكثير صعب الناس تجيبها. فيا جماعة الخير بشكر اول شغله نص مليون على التيك توك و100,000 على. فيا جماعة الخير بشكر كل شخص شاف الفيديو من اولته لاخرته. طبعا يا جماعة الخير طلب فليس امرا، فبدي من هذا الفيديو يوصل 5000 like شباب. فبدي نفجر ام اليوتيوب يا جماعة الخير مشان انه يصير عندي انا حماس يا شباب. الله يسعدكم يا رب. فيا جماعة الخير في هون فيديوهات انا ما صورت لاني كان الوضع عندي شوي متكركب وكان في شغل وكذا، في مع الشباب انه اكلنا وكذا وطلعنا وجينا، فهدول المقاطع ما صورتهم، فانا بعتذر شباب. فيا جماعة الخير في كثير ناس بتسالني عبد الكريم شو بتشتغل، عبد الكريم شو بتعمل. يا جماعة الخير انا بشتغل، تمام، انا مواد كان عمل 9 سنين 8 سنين كده اشتغل بهي المصلحة انا، ولهلا الحمد لله عم بشتغل. انا فرحان انه عم بشتغل وكذا وعم بعيش اهلي. يا جماعة الخير في ناس بتطلع بتتمسخر وناس وكذا، بالعكس يا جماعة الخير، بالعكس كل ما حدا تمسخر عليكم انه انت انسان ناجح. فيا جماعة الخير بشكر كل شخص شاف الفيديو من اولته لاخرته. طبعا يا جماعة الخير طلب فليس امرا، فبدي من هذا الفيديو يوصل 5000 like شباب، فبدي نفجر ام اليوتيوب يا جماعة الخير مشان انه يصير عندي انا حماس يا شباب. الله يسعدكم يا رب.